لا اله الا الله. جاء عندي العصر قال لي بتكلم معك في موضوع، والله ما كلمني، على طول نام. ايش جاي تنام عندي انت؟ هذا كيف اصحي هذا دحين؟ امانه انا ايش اسوي؟ والله خايف اصحي عليه. لا اله الا الله. كالي استيقظ الوحش. هو الحين يحلم زي انا ولا؟ كالي لا. اسامة، لا اله الا الله، لا اله الا الله. ايش تبغى يا اسامة؟ حبي تاخر الوقت حبي، وسويت لك قهوة والله من يدي انا مسويها والله. طيب خلاص خلاص، شوية شوية. ايش خلاص خلاص؟ تصرفني انت؟ قوم! اصرخ على دودي، يا دودي قلت والله من يا اسامة يا اخي لا تصيح علي يا اخي. ما اصيح عليك، عدودي عدودي ولدي. اسامة ترى انا مواصل من امس يا اسامة، ترى ما انا متخليني اريح شوية. طب بس لا ترفع صوتك علي بالطريقة. انا ما مو انت على كحلي، مو على دودي ولدي. ايش تبغى يا اسامة؟ والله مسوي لك قهوة وابغاك تقوم يا صاحبي، نايم من العصر والله. خلاص يعني اخذت لك ساعتين. ساعتين ايه؟ اقول لك يا ابن الناس مواصل من امس. اي او امس مواصل. لا اله الا الله، لا اله الا الله. ايش يا قلبي تقوم تضارب انت كذا؟ كيف حنزوجك كذا؟ لا لما تزوجني لا مديها قوانيني كلها بالطريقة هذه تصيح. يعني حتروح تمد يدك عليها لما تصحيك؟ لا طبعا، في baby، في قلبي، في حبيبي، في اي مين حيقول لك كذا؟ مين baby ده؟ ما هذا اللي جنتها في الدنيا اللي بتاخذني ان شاء الله. انت baby؟ حبي انت شاف وجهك baby؟ يا اسامة فكنا يا اسامة، ترى نظرتك غير نظره الحب يا اخي. كيف نظرتي غير نظره الحب؟ الحين تيجي تصحي كيف يعني وجهك كلمة يعني تلعب في شعري، تلعب في شعري. هو ايش ده مو عاجبك ولا ايش؟ والله مسوي قصة كمان، مسوي خط من هنا. مو عاجبك؟ لا فل الفل. طيب بالله الله يبارك لك. دقيقة خلينا نعدهم كم واحدة هم. يا اسامة فكنا توي صاحي يا اخي، روقنا يا اخي. خلاص طب امان، اشرب قهوتك وصلي على النبي وقوم صلي العصر واهدى روق كذا. والله قبل لا اجي، صليت قبل لا اجي، انا مو جايك بعد العصر تستاهل. خلاص حقك هي، انا اسف. صلي المغرب، قوم اذن. طيب شوي. الحمد لله انك مع المسلمين بس. قوم قوم يا قلبي. لو في خير صحيني. كيف لو في خير صحيني؟ اقسم بالله لا اطردك من بيتك. ارحم امكم انتوا الفزعه، انتوا صغار ولا حيقول لكم شيء، فانتوا روحوا دحين زي ما علمتكم. ايش تسوي؟ نفرجع عن كحل بقوة. يلا يلا روح، تعال يلا يلا روح يلا روح. بس يا بابا. لا لا يا بابا، ايش جابكم هنا انتوا؟ يا اسامة شيل عيالك يا اسامة وروقنا يا اسامة، قلت لك مواصل من امس. يلا بابا حبيبي يلا شوي. ما ابغى غرفة الألعاب. ما تحب بابا؟ فين تبغى تجلس؟ هنا ولا في غرفة الألعاب؟ يلا يا بابا يلا يلا خلاص. أسامة قسم بالله راح أزعلك، خليني أرتاح. يلا دودي حبيبي يلا. لا ما أبغى ما أبغى ما أبغى. يلا العب مع عمك كحلي، العب. يلا العب مع عمك كحلي يلا. يلا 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 انت يلا. يلا يا حبيبي يلا يلا يلا. يلا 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 روح العب هناك. يلا يلا يا ماما، يلا يا شطوره يلا. لا لا بالله العظيم لا ازعل. اوف اوف والله امي يا ويلك من امي الا سام، والله يا ويلك من امي قسما بالله. اقسم بالله ما اسيب لك اياه، اقسم بالله ما اسيب لك اياه. الحين ماما سوزان والله لا تتصل عليك يا كحلي. طيب اسمع، البس الثوب دحين اجيك. ايش بالولد يبكي يا ولد؟ ما في شيء. ايش بك انت؟ والله ما في شيء يا امي. بس ليه كان يبكي؟ طيب فين؟ كحلي كان يمزح معاه بس. بسم الله الرحمن الرحيم. كحلي بس. كحلي بس؟ بس يمزح معاه. فينه كحلي؟ هيا الدنيا هو فينه؟ في الحارة تضاربي انت في الحارة؟ ايوه بشوف يا ولد برشم له وجهه. صلي على النبي صلي. الولد مفجوع ما في شيء. بابا اشوف بابا، ها ما في شيء. كحلي. عمو كحلي، كحلي حبيبي، كحلي حبيبي. كحلي عيوني. كمان. كحلي لوني. خلاص ما في شيء. لوني. بس كنت اتمنى يكون موجود. صلى على كنت النبي. اوريك ايش اسوي. اهدى يا ابو ابراهيم، صلى على النبي ابو ابراهيم. الامور طيبة ما عليك. بسم الله توكلنا على الله. متاخرين. عمنا كيف حالك يا حبيبي؟ كيف اموركم؟ ان شاء الله يا ابوي نسلم على الجيران يا ابوي. ايش بك تضارب انت من يوم صحيت انت تضارب؟ خلينا نخلص نروح. يلا توكلنا على الله. اغلاق. اوف. اوه شوي ما مسكته حتى. يلا تاخرنا والله. تاخرنا. جاتنا دعوة من الأخ يزيد الراجحي وعبد الله الراجحي، الله يوفقهم يا رب. بارك لهم إن شاء الله. فكوا sign في جدة، الله يبارك لهم. اخيرا عشاقين ال chicken وال beef sign. خلينا نروح نبارك لهم وناكل، هيا توكل على الله. انت جيعان؟ اي والله ما اكلت. انا القيلوله دي هضمت الاكل حق الغداء. ابو محمد والله العظيم اني مبسوط في شغلك. انا اللي مبسوط، شرفت بمعرفتك. هذا اولا، ثانيا احب اقول لك انه يعني جلسه معك بدقيقة طلعت بفايده. ما شاء الله، لا حاضرين، شرف لنا، الله يرضى وشكرا لك يا عمري، شكرا. الله لا يحرمنا، والف الف مبروك الافتتاح، من نجاح الى نجاح يا رب العالمين. شكرا، الله يرضى عليك. هات يا قلبي، هات يا حبيبي، ما اقدر اشيلهم كلهم ذول. الله يخليك ويكرمك يا حبيبي. يعني مسوي يتكلم جوال يتميلح. حبيب انا طالع اكل مع مهند حبيب قلبي. okay كذا الوضع. اي لا ليش؟ انا شفت معك كيس قلت معاك. يلا كلها بطاطس. لا يا شيخ. لا لا. السلام عليكم، كيف حالك شرعت؟ انا قلبي دقيقة بعد اذنك افجع اخوك بس دقيقة. يلا. السلام عليكم، كيف الحال؟ ادو سموا نفسكم بدون ليش؟ ها حبيبي، موضوع يخصنا والله، موضوع يخصنا. لا موضوع يخصنا انا واخوك. يعني مو عشانك التوأم حقه يعني خلاص كل شيء. بدون يعني خويك صح؟ ايه يلا يلا حبيبي يلا. ادو ادو. لو سمحت ممكن اتصور؟ يا حبيبي، يا حبيب قلبي، يا كيف قاعد مسافر؟ وحشتني. ما شاء الله سنح في الحلو. شفت؟ يا عيوني. باقي نقطة واحدة بس. اللبس. يا على اللبس. وباقي شيء ثاني. الوقفة حقتك ذيك الظاهر. على الجنب. على الجنب. عيوني. عاد مسافر يا والله وحشتني يا احمد. كيف امورك؟ يا عمري. امان ابو سلبن. يا قلبي. والله والله تتاكل. الله يحفظك. الله يحميها. يا عيوني فوق. يا حبيبي. في شيء حبيبي؟ تعال حضني. عدي عدي. كيف حالك؟ وانت بخير يا رب. اسامة داوود عندك ملاحظات كثير عليك. شرفتنا ونورتنا حبيبي.